بغداد الأحلى والأغلى والوشم الحاضر الباقي على غلاف القلب. بغداد الشعر والنثر والأدب، إنها الفصاحة والبلاغة والبديع. بغداد التي أتيه فيها والتي تعتصرني من أعماق وجداني. بغداد حاضرة العروبة، حاضرة الإسلام، من بسطت جناحيها على كل العالمين، من قدمت للإنسانية شعرا وثقافة وأدبا، فلسفة، تاريخا، المذاهب الكبرى كلها هنا في بغداد. مدارس المنقول والمعقول كلها هنا في بغداد. بغداد الشعراء والصور، ذهب الزمان، ذهب الزمان وضوعه القطر. عاشت بغداد حرة طليقة، عاش العراق رافع رايات الحضارة إلى أعلى. أشكركم سادتي علماء الدين على كل هذه الشجاعة وهذا الحضور. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومعا سنعبر إلى الضفة الأخرى إلى شاطئ الأمانة.